رانا 28 فيفري، راكم تشوفوا الخير الله يبارك، الثلج. هنا رانا كيما اسمه في l'autoroute، في la partie اللي تبع الميلا قبل شلغوم العيد وتاجنانت. هاي صبت الثلج، راكم تشوفوا الحالة كاع بيضة، والمطر راهي مسموح وهي تصب. C'est un plaisir. دوك ما علباليش est-ce que خرجنا من قسنطينة ولا مازال. راكم تشوفوا الطريقة واعرة شوية، جو هايل. ربي فيه غير الخير.